الرحمن يا الله، الرحمن يا الله، الرحيم يا الله، الرحيم يا الله، السلام يا الله، السلام يا الله، الملك يا الله، القدوس يا الله، المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله. आप सिर्फ ये अल्लाह के अल्लाह को पुकारे जैसे बच्चे अम्मी अम्मी के माँ को पुकारे। المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله، الوهاب يا الله، الوهاب يا الله. الغفار يا الله، الرزاق يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، الغفور يا الله، الشكور يا الله، الحسيب يا الله، الجليل يا الله، الجليل يا الله، الكريم يا الله، الكريم يا الله. الكريم يا الله، القوي يا الله، المتين يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله، مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله، الوارث يا الله، الوارث يا الله، الوارث يا الله، الوارث يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا يا الله، يا الله.